السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم يا جماعة مع فيديو جديد. معانا دواء شرب النهاردة محترم جدا. دواء شرب نمرة واحد بيستخدم لعلاج الكحة، السعال، الناس اللي بتعاني من تقلصات الشعب الهوائية، الناس اللي بتعاني من الكحة الناشفة، الناس اللي بتعاني من مشاكل الجهاز التنفسي الحاد، ربو شعبي، التهاب أنف تحسسي، الناس اللي بتعاني من التهاب رئوي لا قدر الله. معانا النهارده دواء شرب سعره 15 جنيه 75، من الأدوية المحترمة جدا. بيحتوي على مادة اسمها كلوبراستين، ودي مادة بتهدي الكحة عن طريق إن هي بتثبط أو بتقلل المواد المسببة للالتهابات، زي بعض النواقل العصبية اللي موجودة في المخ زي السيروتونين، وديت عن طريقها بتقلل بيها الكحة. فمعانا النهارده دواء شرب ممكن يستخدم لكل الفئات، ممكن يستخدم للأطفال، ممكن يستخدم للكبار، ممنوع أثناء الحمل والرضاعة. معانا النهارده دواء شرب ما بيستخدمش للأطفال أقل من سنتين، بيستخدم للأطفال من سن سنتين ل4 سنين. بيتاخد جرعة عبارة عن 2 ملي مرتين في اليوم، ومن سن 4 سنين ل7 سنين بيتاخد 3 ملي مرتين في اليوم، ومن 7 سنين لحد 15 سنة بيتاخد 5 ملي مرتين في اليوم، ومن 15 سنة فيما فوق بيتاخد 5 ملي 3 مرات في اليوم. طب ايه هو الدواء ده يا دكتور؟ شوقتنا ليه؟ معانا النهارده دواء شرب محترم جدا، محدش يقول عليه نص كلمة واحدة، بشهادة الجميع وبكفاءة ممتازة جدا. معانا دواء شرب اسمه النوتوسيل، دواء شرب آمن جدا، بيستخدم التكة اللي جاية دي كله ركز فيها بأمان تام لمرضى الضغط، السكر، ومرضى القلب. ده خالي من السكر، بيستخدم بأمان تام لمرضى السكر، بأمان تام لمرضى الضغط، بأمان تام لمرضى القلب. ممنوع أثناء الحمل والرضاعة. من الأدوية المحترمة جدا، بنعالج بيها مشاكل الجهاز التنفسي الحادة، الناس اللي بتعاني من تقلصات الشعب الهوائية، التهاب رئوي لا قدر الله، التهاب أنف تحسسي، بتعاني من التهاب شعبي، ربو شعبي لا قدر الله. كل الحاجات ديت. الناس اللي بتعاني بالكحه المزمنه بشكل مستمر، الناس المدخنه، الناس اللي بتعاني من الكحه بالليل، خاصه في فصل الشتاء. معانا دواء شرب محترم جدا هيقضي ان شاء الله على الكحه. وانا قلت لكم على الجرعات بتاعت الادويه، ما تستخدمش الاطفال اقل من سنتين. بس يا جماعه حبيت اوضح لكم دواء الشرب دوت، مش عاوز اطول عليكم اكتر من كده. اللي عجبه الفيديو ما ينساش يضغط لايك ويشترك في القناه ويفعل زر الجرس. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.